بسم الله على سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام. السلام عليكم خاوتي خواتاتي، فيديو خفيف على غفلة، مرحبا بالجميع، ربي يبارك لكم ان شاء الله. شوية partage، شوية commentaire، نديرو لكم السلعة واش دخلتنا. هذا وين دخلتنا السلعة، هذا وين لحقتنا السلعة. مرحبا بالجميع، راهو تفجار في السوق، رانا نفجروا فيه تفجار. مرحبا بالجميع. هيا خاوتي، هذا ي partager هذا، هذا ي commenter هذا، وهذا يخبر هذا. سامحونا، يعني ال live خفيف، الجديد كلش خير، كل كاين ان شاء الله. كيما قلنا لكم، المحل تاعنا الباطيمات تاع الشناوه، الباطيمات الصغار مقابل الواد صافي مسمي الشاطئ تاع الماء. مرحبا بخوتنا، مرحبا بالجميع. هيا خالتي، السلام ام ولادي، مساء النور، ربي يبارك فيك. شي تبارك الرحمن، ربي يبارك فيك. معليش اختي، مرحبا بك، ربي يبارك فيك ان شاء الله. هز هز يا موصول تبارك، هذاك 120 الف سمتو هايلة. ها يا خالتي، هذا يخبر هذا، هذا ي commenter هذا، ومرحبا بالجميع. اللوز راهو كاين، ال pistache راهو كاين، الكاوكاو راهو كاين، الشيكولا اليوم داروها لنا مرة ما حبيناش نجيبوها، الله غالب، شيكولا وناقصه حلاوة. ها يا خالتي، هذا ي partager هذا، هذا ي commenter هذا، راهو عندنا غاشي عظيم الحمد لله يا ربي. الخير الكل كاين، الخير الكل كاين. زوج ب700 هذه ايه 25 وكاينه ب30. هيا خالتي، هيا هيا بارطاجيو بارطاجيو لنا، وين راكم؟ بارطاجيو. نحيدك ابني، نحيدك ابني، بابا تقطعنا شنيكم. هيا خالتي، هيا خالتي، هيا خالتي، هيا خالتي. ومحبوب الجماهير، واخيرا يدخل، واخيرا يدخل لكم ال canapé. بصح الخطرة هذه راني جبت لكم موديل اخر، موديل تحفة، ربي يبارك ما شاء الله، في المليح، في الباهي، في النظيف. ال canapé راهو دخل وين المحل جا. انا مصطيف، مصطيفه الشفق وحيد خويا العزيز، رانا في باطمه تاع لابراج صافي. كي تجي مع المصطيف وتدخل للعلمه، في الخرجه تاع العلمه كيما نقولوا حين حكمنا قسنطينه، تلقى باطمه العلين، حنا ثم من وراهم باطمه تاع شناوه. ام اولادي، يا ربي يبارك لاختي العزيزة، ام اولادي اختك راهي غايبة. هاي هاي يا خالتي، هاي يا خالتي، الخير الكل راهو كاين ان شاء الله. مرحبا بكم، مرحبا باللي جاو جانا. هاي شوفي مع الناس، ال porte-chaussière راهي تقريبا خلصت، عطينا حبه ولا زوج. شو معنى زوج ب700؟ زوج ب700 بابا، زوج ب700. ها ها 30000 solde هذاك. هاي يا فريد، بدون تاع دقيق ثاني راهو دخل، بدون تاع دقيق ثاني راهو دخل. اي والله خير، ربي يبارك، كل مفرزع راهو خير كبير مفرزع عندنا، يعني خيراتك يا ربي، خيراتك يا ربي. المهم الخير راهو بسم الله ما شاء الله، يا تخصوا غير انتم. مساء الخير، كاش جديد يا والله غير جديد اختي العزيزة. شوفي هذا خير كبير ان شاء الله مطيش. شوف شوف، راني الشيء اللي راهو عندي برا اكثر من الشيء اللي راهو عندي لداخل، ان شاء الله ما طيحش علينا الدولة على غفلة برك. ها ها خير كل كاين. طاوه نتاع 50000 راهي زادت دخلت، طاوه 50000 راهي بقوة، يعني عندنا بالقوة. الطاوه تاع 100000 ثاني راهي عندنا بقوة، ال quantité كاينه، الكراطن كاينين، هذه الغلايه راهي كاينه ب30 تاع 25 كاين. ام ابراهيم صح النوم، اللهم زيد وبارك. وسيم ربي يبارك خويا العزيز. ام ابراهيم واك غير هذيك الصباع هذاك، يا اختي دير لنا حاجة تصلح، واك غير ال j'aime هذاك اللي ما يعجبش، ديروا لنا les j'aime ملاح. ها خير كبير كاين. المهم دخلنا لكم الكنابيات، الكنابيات خاوتي اليوم راهم زايدين شوية، راهم ولاو ب700000. سامحونا خاوتي، quantité راهي ما عندناش بزاف، هاي quantité واش عندي حتى الغدوه ان شاء الله عندي معاهم طابله. المهم هذو هكذا، وغدوه عندي معاهم طابله. ربي يبارك لنا ويبارك لكم. جوجي مرحبا بك بنت عمي، ربي يبارك ان شاء الله. السلة كما قلنا لكم، السلة ب 50 ب 70، deux étages trois étages. البرمة، البرمة هذيك داها 60. ها برمه ها هي داها هذه صغيرة، عندنا ب 60 وعندي ب 75000 وعندي ب 105000 الكبيرة. ها هي ب 105000 خالتي. عندنا ال frottoir ب 25000 في المليح. عندنا هذه الشيته تاع الزربه، ربي يبارك، اي مليحة بزاف. المخيره، شيته تاع الزربيه، في المخيره، في الباهيه، في النظيفة. Style ما شاء الله، 10000 فرنك، باطل بلاش، يعني باطل بلاش. راهي ب 20000 partout، عندنا ب 10000. هذا الالومنيوم نتاع ال cuisinière في الخشين خاوتي، في المليح، راهو داير 20000. الاخر ثاني راه دخل بدون تدقيق، ثاني دخل porte-manger 4 pièces و 3 pièces هكذا، 3 pièces فيها ثلاثة هكذا ب 20000، 4 pièces هكذا راهي ب 20000. مرحبا بالجميع، سنة يدخل الغاشي. هذا نتاع 120000 ثاني، بقاو لنا حبات. خوتي راني جبت لكم سلعه قوة، يعني السلعة بسم الله ما شاء الله قوة. فكرتونا تفضل. المرميطه باديلا 165، 180، 200، 215، 230، يعني اسعار مذهلة بربي ان شاء الله، اسعار ما تلقاوهاش. اللعبة الباهيه نظيفة ما شاء الله. كاس تاع ام وليد هذا اللي راهم داير حالها، ربي يبارك، راهو 6 ب 40000 عند غاشي كل اليوم، راهو 6 ب 30000، 6 كيسان ب 30000. كاس تاع ام وليد بسم الله ما شاء الله راهو ب 30000. جيبوا لنا غمايق شوية كبار بصح سيراميك، كاين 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 اختي، كاين ما شاء الله تبارك الرحمن، ربي يبارك في خاوتي، الله يبارك، ربي يبارك فيكم. المهم كاس تاع ام وليد راه ب 30000، اسعار بربي ان شاء الله وتنافسيه جدا، يعني بربي ان شاء الله ما تلقاوهاش. الكاس ب 30000 راه مستحيلات السبعة، راه ب 40000 عند الناس الكل. مرحبا بكم، مرحبا باللي جاو جانا خاوتي. الداخل انا ما نقدرش نصور لكم، دخلنا لكم الفاز هذا ب 100000. شوف 100 100 100 120، والنخله ها وين راهي. ضرب لك شي عامين جيبي لي الباليه تاعي تروح، هذه لما ضربت شي عامين جيبي لي الباليه تاعي تروح 15000. هزي هزي اختي، هزي هزي هزي، ما تهضريش برك، هزي. سيدي عزيزه سامحينا. هي بلاطو بسم الله ما شاء الله، ربي يبارك، ب 30000، ب 30000 بلاطو، يعني صحيح ما شاء الله، ربي يبارك، ب 30000، عملاق يهز حتى العشاء والقهوة 30000. الباليه راهي ب 15، يعني فيلم مليحة خاوتي، ماهيش فيلم درحه، راهي ب 15000. مرحبا بالجميع. هذه ثاني دخلت ليه الله محمد رسول الله، هذه ب 20000. هذه اللي عندهم تراب والقدرون والمشاكل تاع برا، ماهيش تاع خاوتي. هذه راهي ب 20000، سامحوني، هذه راهي ب 20000 اللي عندهم تراب والقدرون هذاك. هذه تكوزي بها اختي تاع برا كيما نقولوا، ماهيش تاع cuisine، ماهيش تاع دار، ماهيش تاع chambre ولا. المهم الناس اللي هذاك يعرفوها. البلاطو تاع 28000 راه زاد دخل، تاع وسميو تاع 50 راه دخل. الميده راهي دخلت تاع 100000 اللي جاو ما لقاوش، سامحونا بزاف، راهي زادت دخلت 100000 ميده ب 100. القصعه راهي دخلت تاع الالومنيوم اللي حوسوا عليها هذه، ولا اختي تخبزي فيها ولا تغلي فيها شخشوخ ولا ديري كيفاش حبيتي هكذا، راهي 25000. وعندنا 35000، وعندنا ب 40000، وعندنا ب 45، وعندنا ب 50000. هذه كبيرة خلاص تقدري حتى تخبزي فيها، تسمى تاع واحدة زاوليه ما عندهاش، والله غير مليحة بزاف، يعني par rapport ليا انا، يعني دي واحدة تاع الومنيوم هكذا، الومنيوم في المليحه حتى الشركة تاعنا تاع الجزائر بسم الله ما شاء الله روعه. هذه تاع الشخشوخه تغلي فيها ولا تخبزي فيها ولا تاكلوا فيها، المهم كل انسان واش يدير فيها. مرحبا بكم ومرحبا بالجميع خاوتي. السلعة راهي كاينه، الطلاعه تاع بلاستيك كاينه، هذا راهو كاين، هذه تاع 30000 راهي كاينه، اللي قل منها تاع 25000 كاينه. المهم ما تبخلوناش بال partage ومرحبا بالجميع. الزوره تاع 100000 ثاني راهي كاينه، بقات لنا quantité خفيفة. اللهم حمد الله. دخلنا لكم couette تاع الولاد، couette تاع ولاد، ها هي بلاصة couette تاع ولاد بلاصها بسم الله ما شاء الله ربي يبارك. ها هكذا couette تاع ولاد راهي ب 170000. عندنا تاع بنات وعندنا تاع دراري، quantité راهي ما بقات لناش خاوتي، سامحونا من الصباح وانا نقول دوك ندير live دوك ندير live، يعني كي خلاص لنا شوية غاشي درناه والحمد لله، والله غير حنيتي مشارجي قد قد الحمد لله يا ربي. المهم هذه تاع 220 راهي قعدت لنا زوج حبات برك، ها واش قاعد لنا زوج حبات الاخرين. هذه هاي تاع ولاد ثاني مليحة تاع كبار، تاع كبار يعني، ها ما فيهاش يعني comique ولا هذاك. 220 200 170000، 170 تاع بلاصة. الطابله تاع واسمو هاي زاد دخلت لنا، ها هكذا 600000، 600 ديروها كاتوات كاش زواليه كاش هذاك. ديرهم كادوات مساكن، وربي يزيدكم في الاجر ان شاء الله. خاوتي اللي قلنا لهم يدخل المطرح تاع 3 مليون راه ما كانش، راه عندي غير المخدوع هذا، راه راني حاطه تحت، راني ماشي نبيع فيه، وسامحوني بزاف. surtout اللي داو ولقاوه مخدوع سامحوني بزاف، كاين حتى اللي دا مخلط سامحنا بزاف. المهم راهي السلعة تدخل غدوه ان شاء الله، غدوه باذن الله تعالى. المطرح راه عندنا، وعندنا الزربيه راهي ما شاء الله. هذا واش قاعد لنا، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هاي سلام، سامحونا خاوتي، بارطاجيو قد ما تقدروا، ربي يبارك لكم ان شاء الله. كل واحد يبارطاجي ربي يعطيه خير على خير ان شاء الله. السلام عليكم، سلام.